بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي في الله، أذكر لكم في هذا اللقاء أن البدعة المشتهرة في شهر شعبان. وبليوان كينا ورين سقلي وليد أقهاج الركنين يروق بابدو تنكيستي وانتي وليد بنو جاء شعبانا كرمضان التآنو كان كيسا بدآلي هدو تجرى بدآلين ببكمتون akkasuma ammallee sunnaan beekamtuullee ni jirti. Jalqaba waa'ee bid'aa irraa haasofna. Bid'aan as keessatti argamtu hedduu يقولون في صلاة البراءة يصلونها 100 ركعة، وصلاة دفع البلاء وطول العمر يقولون كذا. صلاة براءة جلني ركعة دبتك صلاتني أتي كيستي بدالي غرغرا دلغن. وانتي كوني وان قرآن كيستي أرغميمتي، وان حديث رسول ربي صلى الله عليه وسلم كيستي اللي أفهمتي، وان إسان أفي إسانيتي فدني. بدعة مهدثة كشريانا قرتي إسين أكررين كوفي إسانيتي أمني وان كان فدسني فدني يجا. صلاة براءة جدني ركعة دبتكو صلاة كيفية نسيت صلاة اللي كاتا أداتي أكسم أما اللي قيامة قرتني أدى، دعائي أدى، ذكري أدى، وان شريعة كيستي هن أرقمين هدو لوني أمني كوني دلو. أكسم أمس صلاة بلا نمر دي بفتو جلني ركعة جها صلاة يصلون 6 ركعات. صلاة قرتي بلا دي بفتو دفعي بلاءاتيف أكسما جلبي رزقيتيف يوكان طول عمريتيف جلني صلاة أكسي اللي صلاة. صلاة نسونيس صلاة بدعات شريعة سلامة كيسن جرتو. واني بلا نمر دي بسو دعائي لا دعائي روكمو salaanni ati salaattee sunnaa salaattee yaa rabbii yoo jette rabbiin sirraa deebisuu danda'a. Wanti guyyaa takkitti yookaan ji'a tokko qofa hallanyeessaniif hin jiru. Namni yeroo hunda isaa keessatti rabbii isaa yoo kadhate, yaa rabbi balaa narraa deebisi, yaa rabbi ammootu khayrii naa fidi, sharrii narraa deebisi na tiisi yoo jedhe rabbii isa tiisa, sharrii illee irraa deebisa, khayrii illee ammoo isaa fiduu danda'a. Kanaaf wanni agartanii khayrii argamsiifna jedhanii odoo hin beeyne sharritti seenanii bid'aa garagaraa laaqaniif hin jiruu jecha. Khayriin ka dhuftuun karaa qur'aanaatiin karaa hadiisaatiin malee karaa biraatiin dhufuun hin jiru. Khayriin feete ta rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam irratti nun qajeelchiin khayrii miti. ترسول صحابة رسول ربي صلى الله عليه وسلم من دلقين خيري متي. سنة والنجرم كرا إساني هردفو، كرا صحابة إساني هردفو، كرا أغرتني قرآن هردفو، كرا حديث رسول ربي صلى الله عليه وسلم هردفوتو سنة جرم ملي بدا مغرا غرا في مكين نرى واللبوك النجالت واللبوك النتمي أوفت بريد فوني إبادة جنة يوكان سنة جنة جل ديمون هلاكت نجسيتي يجتّ. كناف رسول ربي صلى الله عليه وسلم كجران
من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. نمني دين كأنك أنا كيست وان هنجر وان دين الراهن تهن نمني فيدي فهو رد إسرت دي فما نمني دين كيست وان دين هنتهن وان قرآن الرتين كجيلشين وان حديث الرتين كجيلشين كرا بافتي فيدي كران إني بافتي سني سنان إني بافتي سن إسرت دي فمتو لا إسران كيبلمتو مجران. كناف عبادان نما كان نمر كيبلمتوني واسدي تكفن الإيمان بالله رب التأمنوا نمني ورب التنمنين عبادة في الإيود لقي عبادة نسارن كيبلمتو. لما فنمو الإخلاص عبادة إسا كان كيست إخلاصا ربي في جتش هلنيس عبادة كان. صدفا نمو المتابعة متابعان ذركما يوم متابعان انجراتين متابعة جتش مالي رسول ربي هردفو والرسول ربي كراغو دين ربي قبرو جتش مقتدان أموتو كلماتنا كلمة شهادة أن محمد رسول الله جتشون تصديقه فيما أخبر وطاعته فيما أمر واجتناب ما نهى عنه وزجر وألا يعبد الله إلا بما شرعه الله أو شرعه رسوله صلى الله عليه وسلم. مقتدان كلمة لا محمد رسول الله جتشو لا إله إلا الله جتشون إخلاص توحيد يوته معنى محمد رسول الله جتشون أمو تحقيق متابعات أكملت متابعات حققنا تصديقه فيما أخبر والرسول ربي أوديس هندا أمري دنياتي كأكرر اللي لقو أمسو وطاعته فيما أمر والرسول لتأجج هندا هردفو فرأتشو جل ديمو واجتناب ما نهى عنه وزجر والرسول ربي إرى أورجي إرى سيري إرى نما بكأتشيس هندا إرى روامو إرى سيرمو إرى بكأتشو وألا يعبد الله أمس ربين قبرمو ربودا إلا بما شرعه الله والربين قرآن كيستي أكنا نقبر جري كراغو مالي أو شرعه رسوله صلى الله عليه وسلم يوكا رسول ربي أكنت ربي قبر جري نبرسي سير نكاهي كان جري مالي كرا برا بافنة طريق برا بافنة سنة برا بافنة اتر ربي قبر جنة فلا شريعة ديمون هنتاتو وججا كناف عبادان كان مرة قبلمتون إيجا ربي تأمني إخلاصك أباتشو في متابعان جراتشو لا أجتشا متابعان ما يجنو سنة رسول ربي صلى الله عليه وسلم هردفو بدأ غرا غرا الرامو فقاتشو وانتوت أسباب بدأتنا مجيسا إرى بقاتشو واني بدأتنا مجيسو الدون إسان سنة رسول ربي واللالو كرا أغرتي سلفا واللالو تو بدأتنا مجيسا بدأ أدى جلنا مؤوفا كان موتو سنة رسول ربي بريه بني كرا إسان ديمن ديمتو نباسا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.